بس اريد افتهم بشنو جاي تحس ام هاي الطفلة من نشرت هذا المقطع قدام ملايين الناس. يعني بس لاحظوا عمر الطفلة، يمكن ما يتجاوز ال4 سنوات. خليني اشوفكم المقطع ووراها نحكي. عالموت نمشي سوية لو ردتهم، هم اخواني لي، انا شقد احبهم. يعني هذا المشهد جريمة صراحة، والأسوأ من المشهد نفسه الأم جاي تشوف هذا المشهد شيء إيجابي، لدرجة إنها قررت تصور فيديو وتنشره للناس. يعني بمكان ما تصيرين الأم المثالية وتعلمين جهالك الاحترام والمساواة، شلتي موبايلك وصورتي المشهد وصرتي المخرجة. يعني والله ما أعرف، تدورين لايكات ومشاهدات على حساب براءة بنتك. خليني أقول لك شغلة، بنشرك لهذا الفيديو أنت جاي تقولين للعالم ولجهالك أنه أنت موافقة على هذا التصرف. يعني أنت دا تطبعين أنه خدمة البنات للولد شيء طبيعي. بدل هذا التصرف كان المفروض تعلمين ولدك شلون ينظفون قنادرهم بنفسهم. هذا الفيديو مو دليل على التربية الزينة، بالعكس هذا دليل على فشل تربيتك. فرسالتي لهاي الأم ولكل أم تعامل بناتها بهاي الطريقة، أتمنى تراجعين نفسك وتمسحين هذا الفيديو وتعلمين جهالك الاحترام المتبادل والمساواة بين الأخوة.